عسلامة. اليوم باش نطيبوا مرقة عدس بالدجاج. شنو نستحقوا لمرقتنا هذه؟ نطيبوها نورمالمون ديما في الشتاء. نستحقوا الدجاج، خديت طريفات الدجاج، خذوا حسب عائلتكم الدجاج، نحيت لهم الجلده وغسلتهم في شويه خل. خديت زاده كيف العدس، النوع هذيا من العدس، خديت 250 غرام العدس هذا اللي بقشوره، هذا هو العدس 250 غرام. خديت الكيله نتاعي نتاع العاده زيت زيتونه، نطيب بالزيت زيتونه، طيبوا بالزيت اللي تحبوا نتوما. 10 سنتيلتر زيت زيتونه. خديت زاده بصله باش نقلي فيها، بصله هذه خديتها بيضه، تنجموا تاخذوا توا متوفر البصل الاحمر ولا البصل الشتوي الطويل. خديت كعبه طماطم فرشكه. خديت زاده قرنين فلفل باش نحطهم في الاخر. خديت كيف 4 سنينات ثوم، وخديت شويه معدنوس باش نرميهم في الاخر. للفاحات عندي مغرفه صغيره ملح، شطر مغرفه كركم، شطر مغرفه فلفل اكحل، مغرفه صغيره تابل وكرويه ولا كورياندر كارفي، ولا كان تحبوا راس حانوت تاخذوا كيف 4 ايبيس. مغرفه صغيره بابريكا فلفل زينه، مغرفه صغيره هريسه عربي، هذيك مغرفه صغيره مقببه مليانه بالقدا، هريسه عربي هذه. وعندي مغرفه نتاع ماكله طماطم الحكه، طماطم معجونه، طوماط كونسونطري، هذه مغرفه مقببه بالقدا معناها مليانه. كان تكيلوا نتوما بمغرفه تاع معناها اقل من هكا، اعملوا مغرفه ونص. نبداو توا. اول حاجه نبدا بها هي نفخ العدس نتاعي في الماء البارد، ماء من السباله نورمال، نفخه على القليله نص ساعه، نخليه يتنفخ بالقدا ومن بعد نصفيه. توا باش نقص البصل الجويد، وكيف نقشر كعبه الطماطم ونقصها. قصيت البصل جويد كما تشوفوا. نقص كيف نقشر الطماطم ونقصها جويده، كيف قشرت الطماطم وقصيتها طريفات صغار. شللته بالقدا العدس كما تشوفوا، شللوه بالقدا بعد ما يتنفخ نصيف ساعه. نحطه توا في الكسرونه. انا باش نصمتو باش نطيبو شطر طيب، خاطر باش نطيب بالدجاج دونك يلزم نسبقو شويه. نحط عليه الماء ونخليه يغلي ونركب الطنجره. شعلت الغاز على الطنجره. مرقه العدس راهي كيما اي مرقه تونسيه. نبداو بالتقليط البصل. باش نبدا بسم الله، باش نحط الكيله نتاعي نتاع الزيت، خليه يسخن شويه. كما تشوفوا من غادي قاعده نصمت في العدس. سخن الزيت باش نحط البصله، خليها شويه حتى لين تذبل، دقيقتين هكاك ما اكثرش حتى لين البصله تذبل. توا نحط الدجاج نتاعي. ذبلت البصله، بسم الله. توا نفوحو ديريكت على الدجاج. ملح، مغرفه صغيره ملح، بسم الله. شطر مغرفه كركم، شطر مغرفه فلفل اكحل، هذا هو الفاح اللي نحطوه من الاول. حركوا بسم الله. كان باش تطيبوا بالبقري ولا بالعلوش نجموا ما تصمتوهش، راهو العدس بعد ما تقليو تحطوا العدس نتاعكم. اما بالدجاج راهو خاطر ما يطيبش، معناها الدجاج يتهرى وهو ما يطيبش، دونك يلزم شطر طياب نحطوه. الدجاج في ساعه يطيب كما تعرفوا. دونك شفتوا نخليه انا توا حتى لين ياخذ وجه، ياخذ لون، دقيقتين كيف دقيقتين 3 ياخذ الشوك نتاعو الدجاج وياخذ لون. يتشبع زاده بالفاح بالبصل.
توا الدجاج خذا لون كيما تشوفوا تقلى. باش نحط طماطم الفرشكه خليها تاخذ غلو معاهم تتقلى شويه معاهم دقيقتين هكاكا مع الطماطم الفرشكه ونكمل الباقي. نعمل توا نفوح نحط الطماطم الحكه طماطم المعجونه البابريكا باش تعطي لون هذيك الاحمر. نحط الهريسه العربي هذيك مغرفه صغيره مقربه بالقدا نحرك نحلها بالقدا نحل الطماطم ولا هريسه نحركها باش نحل المكونات الكل تدخل في بعضها. خليها تتقلى شويه دقيقتين هكاكا طماطم خليها تتقلى شويه. كنقلي في الطماطم 5 دقائق. التقلي هذه تخليها الماكله تقعد في الفريجيدير جمعه ولا حتى اكثر وما تفسدش وما تتبدلش مطعمها. تو باش نزيد شويه ماء سخون مقدار كاس صغير خليها تاخذ غلو. ديما نسقيو بالماء السخون. تو كي زدت الماء نحط التابل والكرويه مغرفه صغيره مليانه تابل وكرويه كورياندر كارفي ولا راس حانوت كما تحبوا اللي متوفر عندكم. خليها ديما توا على نار هاديه دقيقتين 3 ونرجع لها. توا تقليت بالقدا المرقه نتاعي دونك باش نزيدها شويه ماء مقدار ديما كاس ما تزيدوش برشا حتى تزرزقوها بالماء راهي تولي معاش بنينه. زيدوا بشويه ديما مقدار كاس ماء. وتوا باش نشوف عندها ربع ساعه كاكا يغلي ما اكثرش من ربع ساعه تخليوه يغلي العدس في الماء. باش نشوف توا العدس نتاعي نشد الكعبه نرص عليها هايكا بريسك طابت شطرت يير. توا باش نصفيه العدس هذاك ونزيدو على المرقه نتاعي. صفيتو العدس كيما تشوفوا. توا باش نزيدو للمرقه بسم الله. نزيد معاها كسنينات الثوم اللي قلت لكم عليهم قبيله باش نقصهم جويدين ولا رابيه كان تحبوا رابيوه الثوم. انا نقصه هكا جويد كيما تشوفوا. قصيت الثوم جويد كيما تشوفوا. توا باش نخلط كل شيء ونخليها المرقه تطيب ونصيف ساعه هكاكا ونغطيها بيان سور. توا نزيد شويه ماء ديما نسقي بالماء السخون مقدار كاس كيف كيف اخر ونخليها نصيف ساعه. اما نتفقد كل مره ونحرك كاين نقصة الماء جو ريتابلي لو نيفو دو هكاكا. غطيها ما تغفلوش عليه العدس كل 10 دقائق حركوا بالسياسه راهو يشده. والمرقه راهي ما تجيش جاريه برشا تجي خاثره يعني حتى كي تزيدوا شويه ما زيدوا بشويه بالكل. توا عنده 10 دقائق مازالو 20 دقيقه خليه كمل يطيب. توا عنده 20 دقيقه. توا باش نزيد شويه معدنوس ونزيد قرون الفلفل تيب فيسع راهي كما شفتوا. نشقوا الفلفل نثبتوا فيه بالقدا ومن بعد نحطوه كالعاده. نشقوا الفلفل ثبتوا فيه بالقدا ونحطوه نخليوها
توا بلاش خطا هكاكا 5 ل 7 دقائق، وتكون مرقتنا في الكل يظهر لي 40 دقيقة. طابت في 40 دقيقة بويسك الدجاج ما تحطش برشا وقت. طابت المرقة متاعنا ملي بديت نطيب توا 40 دقيقة بالضبط، معناها فيسع. دونك باش نطفي عليها الغاز، باش نعمل رشة فلفل أكحل، رشة فلفل أكحل، وباش نطلع صحن. بسم الله بسم الله. المرقة متاع العدس راهي تجي خاطرة، ما تجيش جارية. قولوا احنا عدو باش نعديو بها كيف هكاكا. هذا هو الصحن متاعنا، مرقة العدس اليوم. هذه هي أكلتنا لليوم، مرقة عدس بالدجاج سهلة مهلة ما فيها شيء وما تتكلفش برشا، وأكلة شتوية طيبوها ما فيها حتى شيء. ونسلم على الناس الكل واللي سألوا عليا المدة هذه أنا ما هبطش فيديوهات. سلم على الأولاد والبنات، وخصوصي اللي يقراوا التوانسة اللي يقراوا البرة واللي يعيشوا البرة واللي اوبليجي يطيبوا وحدهم. نسلم عليكم الكل ونقول لكم بورتيفو بيان، ان شاء الله ديما في صحة جيدة وبسلامة.